التنمية الذاتية ما تنفعك بوالو، قراءة الكتب ما تنفعك بوالو، البودكاستات ديال التنمية الذاتية ما ينفعوك بوالو، المهارات ما غادي ينفعوك بوالو. اللي غادي ينفعوك هما اصحابك اللي كتجلس معاهم في راس الدرب، هما دوك اللي كتجمع معاهم في القهوه، هما دوك اللي كيتشكاو كل نهار. هادشي اللي بغيتوني نبدا نقول لكم يوميا في مواقع التواصل الاجتماعي، نبقى انا نهضر بحال هاد الهضره. ها دابا ملي قلت انا هاد الهضرة جاتكم منطقية طبيعية عاديه، ما نديروا والو حنا في حياتنا ونبقاو جالسين. ها donc دابا الا قلبنا العكس، الا بعدنا من عند هذوك اللي ما كيديروا والو، الا بعدنا من اصدقاء السوء، الا بعدنا من العادات السلبيه، الا بعدنا من المحيط السلبي، ومشينا بدينا كنطوروا راسنا وكنساعدوا راسنا على اننا نفهموا الدنيا كيفاش غاده، نفهموا المال، لعبة المال، نفهموا المقاولة، نفهموا المهارات الرقمية، نفهموا التجارة الإلكترونية، نفهموا التسويق الرقمي، نفهموا صناعة المحتوى. ودخلنا عليك بالله، الا شديتي شي حاجة في هادو وبديتي يوميا تتعلمها وبديتي كتعلم سلوكيات النجاح، من هنا عام ولا عامين كيفاش غادي تولي؟ انا ما هنا ما نبغيكش تجاوبني في التعليقات، الله يخليك، بغيتك تجاوب غير راسك، ما بغيتكش تجاوبني في التعليقات بتاتا. يمكن لك تعلق سلبيا، ولكن باش تجاوبني على السؤال بلاش. شكرا.